ساو لا فامي، كي راكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو اللي غادي تشوفوا معنا غادي يكون عن مقارنة عن العملة المغربية والعملة الجزائرية. عملة المغربية عملة الدرهم، وعملة الجزائرية هي عملة الدينار. هذه هي المقارنة ما بين العملة المغربية والعملة الجزائرية، والوظيفة في المغرب والوظيفة في الجزائر، الأجرة ديال موظف مغربي والأجرة ديال موظف جزائري. كما سبق لي وتكلمت عن المعيشه في الجزائر اللي الفيديو ديالها اللي وصل نجاح كبير. شكرا بزاف على التفاعل ديالكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم. وخا الكومنتات هذيك اللي سمعت فيها بعض الانتقادات، كاين الناس اللي كينتقدوا، كاين الناس اللي كيقولوا كلام مليح. شكرا لكم بزاف على لي كومونتير ديالكم، سواء الملاحين وسواء الخايبين. شكرا لكم بزاف وتحياتي لكم بزاف، وكنبغيكم كاملين كيف الشعب المغربي كيف الشعب الجزائري كلشي هنايا. تحياتي لكم بزاف. الفيديو ديالنا خوتي غادي نقارنوا ما بين الدينار وما بين الدرهم المغربي. نبداو بالعمله الجزائريه. 50 ملك غادي تصرفها بالعمله المغربيه غادي تعطيك 25 درهم، تقريبا نص ديال 50 ملك المغربيه. ما غاديش تعطيك بحال دابا 50 درهم كامله، ما غاديش تعطيها، غادي تعطيك 25 درهم. غادي تصرف ل 100,000 غادي تعطيك 50 درهم ديالنا. هذا هو الديفيرونس اللي كاين ما بين العمله المغربيه والعمله الجزائريه. غادي نعطيو كمثال، غادي نمشيو كموظف جزائري استاذ كقري، الاجره ديالو الماكسيموم كتلقى داك الانسان هذاك 5 الملايين. 5 الملايين غادي تجي تصرفها في المغرب، ما غادي تعطيك 2500 درهم، هي 50,000 ريال. والاستاذ المغربي غادي يشد الدوبل على هذه الاجره اللي كيشد الجزائري. بحال دابا حنا الموظفين عندنا في المغرب الصالير ديالهم زايد على الصالير ديال الموظفين في الجزائر. بحال دابا غنعطيكم مثال، استاذ جزائري واستاذ مغربي كيقريو في نيفو واحد، هذا كيقري الباك هذا كيقري الباك. الاجره ديال الاستاذ الجزائري كي غادي يصرفها ويمشي للمغرب باش يكمل الاستاذ المغربي، لكن الاستاذ المغربي كي غادي يشد ديك الاجره ديالو ديال الشهر وغادي يمشي بها يصرفها بالفلوس ديال الجزائر، غادي تعطيه، غادي دوز له وقت وغادي تعطيه اكثر. غادي تعطيه بحال دابا مثال، الاستاذ الجزائري كيشد ديك 5 الملايين، بحال دابا غادي تعطيه 10 الملايين. 10 الملايين راه تقدر دوز له ايامات في الجزائر، الايامات طويله، وتساريه اي بلاصه في الجزائر. ولكن كاين واحد النقطه غادي نفهمها لكم. ما هي النقطه هذه؟ النقطه المواد الغذائيه في الجزائر ماشي هي في المغرب. في المغرب المواد الغذائيه طالعه شويه على الجزائر، تما في الجزائر في المواد الغذائيه بحال هابطه شويه، ناقصه شويه على المغرب. نعطيكم مثال، كي كتشري قرعه زيت ماشي هي كتشري قرعه زيت في المغرب. قرعه زيت اللي غادي تشريها ب 12,000 تما ولا 13,000 اللي غادي تساوي 160، حنا غادي تروح تشريها ثمن قرعه زيت كي غادي تصرفها وتصرفها في الجزائري غادي تعطيك ثمن جوج دوبل، تعطيك بحال ثمن جوج قراعي. هذه هي الديفيرونس اللي كاين ما بين العمله المغربيه والعمله الجزائريه. هذا هو الديفيرونس اللي كاين ما بيناتهم. انا هذا الكلام هذا اللي كنقول لكم ماشي ككلام غير سامعوا فقط، لا، انا هذا الكلام هذا اللي كنقول لكم كتجربه ديالي، مجرب، عايش في الجزائر وانا عايش في المغرب. هذه هي كنقول لكم الصالير ديال الجزائر كيفاش داير، والمعيشه والدينار الصرف كي كتصرف الدينار الجزائري مع الدرهم المغربي. الدينار الجزائري ناقص على الدرهم المغربي، الدرهم المغربي طالع على الدينار الجزائري شويه، تقريبا النص بالنص، تقريبا ما بين الدرهم المغربيه والدينار الجزائري اللي جاي تقريبا النص بالنص. بحال دابا ك200 ميل جزائريه غادي تعطيك 100 درهم. الا جينا نقارنوا الصرف طالع ولا هابط غادي تعطيك 200 درهم. مقارنه ما بيناتهم، مقارنه زعما غير ما غاديش نصرفوها، ما غاديش نعطيوك كصرف، لا، غادي نعطيو غير مقارنات ما بين هذه وهذه. مراسل ما بين الدوسو الجزائريه والدوسو المغربيه تقريبا بحال، لكن فاش كتجي تصرفهم كاين شويه ديفيرونس. بحال دابا كي غادي تصرفها في المغرب، كي غادي تبغي تصرف هذيك 200 ميل الجزائري كي غادي تصرفها ما غادي تعطيكش 200 درهم مغربي، لا، غادي تعطيك 100 درهم، غادي تعطيك 100 درهم، غادي تنقص. هذا هو الدينار الجزائري. الدينار الجزائري بحال هابط شويه، العمله ديالو بحال طايحه شويه على الدرهم المغربي. غير باش بعض الناس الجزائريين انسان اللي كيبغي يجي بحال دابا كيكون عنده فكره وبغي يجي للمغرب سياحه، بحال باش ما يبقاش انسان اون بان، فهمت؟ باش ما يبقاش انسان اون بان يقول بحال دابا عندي 5 ملايين غادي تكفيني تما وغادي دوز لي 20 يوم، دوز لي شهر، دوز لي عام، لا،
هذا هو الفرق اللي كاين ما بين العمله المغربيه والعمله الجزائريه. في حسابك انسان كي غادي يتصرف ديك 4 ملايين غادي تقسم في النص غيروح لك والنص غيبقى لك. هذا هو الاهم. بحال بعض الناس يكونوا دايرين فكره كي انسان يجي يكون عارف مقارنه الدينار الجزائري شحال كيساوي ديال الدرهم المغربي. هذا هو الرساله اللي بغينا نوصلوا، الميساج اللي بغينا نوصلوا لاخوتنا الجزائريين. ومرحبا بكم، ونتمنى الله حتى كالعمله الجزائريه هي تطلع وتولي مقارنه كيف وتولي راس براس كما يقولوا تقريبا بحال بحال. ومرحبا بخوت الجزائريين، مرحبا بكم كاملين، ومرحبا باي واحد هنايا. وتوجور راكم في القلب كيف الشعب المغربي كيف الشعب الجزائري، ونبغيكم كاملين خوتي. موعدنا فيديو جديد ان شاء الله. يلا خوتي، السلام عليكم.